عليكم خواتاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. خصنا وصلتكم لا فيديو ديالتي اليوم ان شاء الله. غادي ندخلوا معايا للكوزينه باش نوجدوا يعني تحضيرات الاسبوع ديال الكوتي واللمجه ديال الاطفال ديالنا، يعني بمواد بسيطه ان شاء الله تكون متوفره في كل بيت. نتمنى من الله ان الاقتراح ديال اليوم ينال اعجابكم وتوجدوا نتوما في بيوتكم ولوليداتكم. يلا مع بعضياتنا ندخلوا للكوزينه ونوجدوا مع بعضياتنا هاد الوصفات بثلاثه بهم. الوغ لهاد الفطائر البنات شنو غنحتاجو؟ عندنا هنايا 1 كيلو ديال الفرص، عندي 2 اكياس ديال الخميره، هذه بالنسبه للعجين. عندي هنايا واحد 8 ديال المعالق ديال السكر سنيده، عندي واحد 2 فاني، عندي واحد 8 د المعالق ديال الزيت، عندي واحد المعلقه كبيره ديال الجبن. هو الا كان الجبن يعني تكون واحد 100 غرام هكا ولا 150 غرام غيكون احسن. انا ما بقاش ليا صايبت به شوكولا للدراري وبقى لي هاد شويه، غادي نديرو غادي نكمل بياغورت مسوس. وعندي نص سيترو ديال الحليب دافي، غادي نشوف واش غيخصني ولا غادي يشات عليا. وهنايا غادي ندير واحد 2 ابيض البيض. كنعتذر على سطاع دائما اصلاحات حدايا. الوغ هنايا عندي الكريمه اللي غادي نعمر بها دوك الفطائر اللي شفتوا معايا. غادي نحتاج نص ديال الحليب، غادي نديروا واحد لا كريم وغادي نقسموها على 2، وغادي ناخذوا وحده غنديروا فيها سيترون وحده غنديروا فيها مشماش يابس مطحون، غتعطيني كريمه ديال المشماش. الوغ عندي نص ديال الطحين، عندي واحد 2 معالق كبارين ونص ديال النشا، عندي 2 اصفار البيض اللي البيض ديالو غادي نديروه مع العجينه، عندي واحد 12 حتى 13 حبه ديال المشماش اللي غادي ندير يتسلق، وعندي اكيد السكر كيبقى على حسب الذوق، وعندي هاد الساشيه ديال التنسيم غنديرها مع الكريمه ديال المشماش. والكريمه الاخرى غادي ندير النكهه ديال الحامض وقشور الحامض ان شاء الله الرحمن الرحيم. دائما يعني المقادير كتلقاوهم في لاباغ دانفو او خانه الوصف، زعما كنكتبهم لكم دائما. غنبداو على بركه الله. غادي ندير المشماش ديالي يتسلق، وغادي ندير او ميم طون ندير العجينه تخدم وندير لا كريم باتيسير تصيب، وان شاء الله هانتوما معايا. بنات انا درت العناصر ديالي كلها في العجانه، وغادي تكونوا لاحظتوا انني نسيت خميره ديال العجينه، ولفتوا فيا دابا هاد القضيه ديال مزيان، زعما غير عندي واحد المعلقه صغيره عامره. المهم غير عذروا اختكم وصافي. انا هنايا صافي غادي نديرها تعجن. هنايا درت كما قلت لكم العناصر ديال الكريمه كلها، هذه المخلفات كما انا هنايا الصفر البيض، لا فانيل، النشا والسكر والحليب ديالنا بيان سور مع النشا لاصقه. نحركوها عاد نديروها فوق العافيه باش ما تلصقش لينا. المشماش ديالي درتو يتسلق باش ان شاء الله نكونوا هكايا كننظموا يعني العمل ديالنا يجي كلشي بوحده طبقه وحده ان شاء الله. هنا البنات هذا المشماش ديالي كما قلت لكم هو كيتسلق. الكريمه انا حطيتها دابا فوق العافيه، درتها على نار يعني متوسطه الى قليله، وساعه يعني سورتو ملي غادي نبدا نشوفها كتسخن ما نحبش شي نتحرك باش ما تلصقش ليا في القاع ديال الكاسرول. صافي غادي نمشيو دابا نعجنو ونكملوا يعني الوصفات ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تمشيو فيه البنات. هي العجينه ديالنا دابا راه غير شي 5 دقائق باش يعني صايبت هذا الشيء باش يعني باش حبسات العجينه. ها هي كي كتكون بغيتي نحط الزويف. هي رطبه ولكن راه ما كتلصق شيء، فهمتوا؟ نخليها ترتاح على ما نوجد الكريمات بجوج. سمحوا لي على هذه الكركبه ولكن راه خدمه في الكوزينه هي هذه. كنكونوا منظمين اياه ولكن ضروري من شويه دروينه. الوغ نص ديال الحليب، ها شنو بقى ليا فيه. بسم الله. ها هو نص قل الكاس. نديرو في الثلاجه نحل شويه عاود سخن. الحمد لله صبات شتيوا تبارك الله.
الوغ هنايا ها هو المشماش ديالي، غادي نطحنو. بسم الله. نديرو الصبده مزيان باش ما يبقاش فيه الماء، باش ما يكسرش الماء الكريمه ديالكم. باش تسخن فيه واحد شويه طريفات. غادي نطحنو ان شاء الله باش مابقاش شاداكم، ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا التحضير ديال الكريمه ديالنا. ننسو هادشي. غادي نكملو. عندي هنايا الكريمه ديالتي اللي سيبت وغطيتها ببابي سولفوريزي باش ما كتكونش لينا ديك القشره. ها هي كي كتشوفوا. غادي نقسمها على جوج. هذه هنا كثرت صافي. هنايا غادي ندير السيترون. بسم الله. وغادي ندير الحكه ديال الحامض، هذا لاغون ديال السيترون. وغادي ندير بسم الله. ما ندخلوش في البيض، نديرو غير القشره باش ما تعطيناش المراره. هذا السيترون، هذا الحامض الخضر زوين، كيعجبني انا ملي كنلقاه كناخذو، كيجي زوين في هذا في لي غاطو هكا، في التنسيم ديال الحلويات، حتى في الماكله. سبحان الله، عنده واحد الجو زوين. صافي الكريمه ديالنا. سيترون زوينه. هنايا غادي نجيب معلقه وغادي ندير فيها الكريمه ديالنا. انا هنايا زدت داك الساشي ديال السكر المنسم بزهره البرتقال، زدتو طحنتو معاه باش ما يبقاش محبب. كتجي زوينه هاد الكريمه حتى هي مسمه بهاد المشماش. تقدروا تستخدموها حتى في لي طارط، عاد ما ديروا غير الكريمه باتيسير بوحدها، ديروا هذا وديروا معاه الخوخ ولا هكايا ولا صباع. فوالا الكريمه ديالنا بجوج واجدين. غادي نجيبو دابا، غادي نبداو على بركه الله في تقسيم العجين. نديباراسي شويه هادشي ونرجع. غنكملوا على بركه الله. عندي هنايا العجينه ديالتي اللي ارتاحت، كتجي زوينه تبارك الله. نتمنى من الله ان الوصفات اللي كنقدم لكم تستشابوا. على شويه بعدا كيتشبع. قلت لكم البنات نتمنى ان الوصفات اللي كنقدم لكم يكونوا كيعجبوكم وكتلقاو فيهم كما كنقول دائما واخا واحد الاستفاده صغيره. بسم الله. نقسمها على 3 ياك كما شفتوا.
غادي جزء غنديروه بديك الكريمه ديال المشماش، وجزء غادي نديروه شناك بكريمه الحامض وبيبي شوكولا، وجزء غادي نديروه خبيز جوست بلا بيبي شوكولا. هذا خبز بالحليب باولي كيجي زوين في الفطور هكاك غير بوحديتو كيتكال. هادو غادي نوعو بهم يعني المائده ديال الفطور، ماشي كل نهار كنحطو هذا الشيء، مره غنحطو غير الخبيز بوحديتو ديال الدار ديال الزرع مع زويته مع فرماج مع الشكلاط مع املو مع اللي قسم الله. ومره غادي نديرو نحطو انا الخبز ضروري خصو يكون، ما غاديش يتحط غير هذا بوحديه، ضروري الخبز. وعاد مثلا الا بغيت نزيد شي حاجه حداه، مره هادو مره نقدر ندير حريشات. واخا الحريشات انا ماشي الدراري كلهم كياكلوها، ولكن كنديرها ملي كنتوحشها يعني كنديرها وكنخلف ليهم بحاجه اخرى. نهار اللي نتوحش حريشه نبغي نديرها نحط لهم شي حاجه من هذا الشيء باش كلشي يبقى على خاطره. مره بيضات مقليين، يعني الواحد ينوع شويه لاننا كنملو، مره اتاي مره قهوه مره عصير يعني صافي. هنايا كما قلت لكم غادي نبدا باولي، غادي ندير هكا قطع. انا عيني ميزانيه بغيتو تعبروا عبروا زعما اللي شوفوا نتوما شنو هنا شي غادي نديروه في الاسبوع. وبعد ما هكا يديو معاهم الوليدات للمدرسه، الناس ما كيبغيوش يفطروا، اللهم نعطيوهم هكايا ولا في العشيه. المهم غادي نديرو كويره ياك، وغادي نحربلوها هكايا. باش ما تجيش عاوتاني غليظه ومدقسه ما كيعجبنيش. صافي غنبقى هكايا غادي نحربلهم كاملين. فوالا. وشنو غادي ندير باش ما نبقاش شاداكم، نحربلهم ونرجع لكم باش نكملوا يعني ما عرفتش الهضره. الوغ غادي نجي وغادي ندير لها ولا غادي نشد ونفلح عادي، اللي بغيتو ديروه، اللي جاكم على خاطركم ديروه. انا غنكمل البنات هاد الطاولي ونرجعوا ان شاء الله باش نوجدوا الشكيلات الاخرين. رجعت لكم البنات، انا طلقت هذه ديال الشناك كتكون شي غليظه ياك. بسم الله. نطاليوها كامله، ندهنوا العجينه كامله. بغيتو ديروا الزبيبه البنات ديروه، انا قلت الشوكولاط غيجي زوين مع السيترون. هو ما تكثروش عاوتاني لا كريم باش ما تخرجش لكم. بغيتو ديروا لا كونفيتور حتى هي عاود لا كريم. انا قلت مصايبه لا كريم مصايباها، اللهم نخليو لا كونفيتور لحاجه اخرى ان شاء الله. كما قلت لكم انا وقت ما صايبت شي حاجه لوليداتي ولو بسيطه، بسم الله يعني غنشاركها معكم. كنعرفوا كنحيروا شنو نوجدوا وشنو يعني شنو يديو وليداتنا، شنو يفطروا شنو هذه. ما كل واحد يتعاون صافي.
نبدا القرعه خصها تبدل. بسم الله. صافي غادي نبدا نرولي. غنرولي من لهنا، مغاديش ندير شنيكات غلاط، غنديرهم ما بين وبين، ماشي ميني وماشي. صافي غادي نجي هنا غنقطع في النص. الا بغيتو نتوما شنيكات كبار تقدروا تكملوها كامله. شويه الطحين هذا لا كريم. فوالا، وهذه كذلك غادي نجمعوها. غادي نقادو لي كوطي من بعد. صافي. بغيتي تقطعي بالموس، انا كتجيني افضل طريقه هي الخيط. غادي نمشي نجيب خيط ان شاء الله باش نكملوا شغلاتنا. البنات يعني خيط عادي كما قلت لكم، نتوما القياس اللي بغيتو. الا بغيتو تقطعوها بالموس ديروها في فريغو واحد شويه باش ما تمحنكمش. انا ملي غادي نحطها في الطاوه غادي نبسطها شويه، غير شويه. غادي ندير يديا في، ما نقربهمش، ندير هكا، ندير غير 3 تما، ندير يديا في غير هكايا باش ما تلصقش ليا على الخيط. شتي صافي. وغادي نغطيها واحد 10 دقائق هكاك، ونطرح ان شاء الله الطاوه الاولى، وانا غادا هكايا الطاوه الاولى وندخلوا الثانيه ونسي دو سويت. ان شاء الله نكمل الشناك ديالي ونتلاقاو باش نصايبوا فطائر ثانيين بكريمه ديال المشماش. انا درت هذه عاود طلقتها حتى هي هكا بهذا الشكل هذا. غادي نضربها هنا شويه. عييت ونساين زعما كاين على الصباع، مي والله غير سمحوا لي بزاف. صافي شنو غندير؟ بحال القضيه ديال البيتزا اللي كنت قلت لكم، غادي نهزها باش منين نقطعها، حيت هذه غنقطعوها، ملي نقطعها المرسويات اللي غنقطع ما يتجمعوش. بسم الله. بغيتو ديروا هادو، بغيتو ديروا واقيلا ديال البيتزا غتجي احسن. احسن هذا بيانتو ما غيطلعش، غنعاودو نخدمو به. الوغ شنو غندير مربعات، نحاول نديرهم متساويين. هادي على حساب الحجم اللي بغيتو ديروا. الوغ شنو غندير؟ غنجيب معلقه وغادي نحط واحد المقدار. بغيتو ديروهم مثلثين، بغيتو ديروهم مستطيلين يعني تسدوهم على الطول، او على مثلثين اللي بغيتو نتوما ديك الساعه. بانت ليا بيان سور البنات قبل ما ندخلوا الفطائر ديالنا الفران غادي ندهنوهم بالبيض وشويه ديال لافاني، تحيد ديك الزفوره وتعطي حتى البنه. فوالا نسيت هذيك المليح. نمسح يديا. ها نتوما البنات بغيتو ديروا ليهم
هكايا مثلثات ديروهم، بغيتو ديروا ليهم هكايا ديروه. انا كما شفتوا في الصوره غادي نديرهم غادي نبقى هكا، وغادي نضربوهم بالشوكه، يعني بهذيك فرشيطه، واخا ضربوهم فرشيطه من الجناب، ولا ديروا ليهم هكا هكا. ها هما راه كيتسدوا، واخا الا كانوا عندك درتو هكا يديروهم كبار شويه وسطو. ها هي ملي كدوزو بحال كتسوديوهم صافي. انا غادي نكمل هكايا بهاد على هاد المنوال هذا. هانتوما انا ما سديتهاش، يعني ما هانتوما شتو ما كنتش ساد، كنت داير لها غير بحال هكا. ها هي كتسودا صافي. يلا نتلاقاو ان شاء الله من بعد. من كما قلت لكم غادي حتى هما غنديرهم يخمروا، وغادي ندهنهم بالبيض ولا فاني ولا البيض والحليب اللي بغيتو نتوما، ديك الساعه لكم الاختيار. ونتلاقاو ان شاء الله، ندخلهم الفران يطيبوا عادي طياب الفطائر ديالنا العادي اللي كنطيبوا دائما، يعني طياب الخبز طياب فوق وتحت. ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الاشكال النهائيه ديال الفطائر ديالنا ديال هذا الاسبوع. خواتاتي سالينا الفيديو ديالنا، سالينا خدمتنا الحمد لله، عاونتوني شويه ولكن كنت موانسه بكم. هادو المربعات ديالنا هما كي كتشوفوا كيجيو خاويين، يعني العجينه كتجي رطبه. ها هما الشنيك ديالنا لا ميم شوز، ها هو كيجي كيجي داك لوغو ديال السيترون، لا كريم السيترون اللي درنا اوبس. كيجي يعني ممتاز. بغيتي نمسح يديا باش من. وهذا الباولي ديالنا ها هو كيجي حتى هو كيجي زوين كتشوفوا. هادشي اللي كاين. هذه هي الحلقه ديال اليوم. كيف العاده الا عجبتكم ما تنساونيش من اللايك ديالكم، من التعاليق ديالكم. الا كنتي باقا جديده ما تنسايش تشتركي في القناه وتعيطي لصحاباتك حتى هما يشتركوا باش تعم الفائده ان شاء الله. خليتكم على خير بحال ديما. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.